السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتي. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة وفي أحسن الأحوال يا ربي. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي تكتشفوا معايا منتزه زوين بزاف. منتزه ريحانة كيتواجد على بعد واحد 5 كيلومتر على مدينة خريبكة، طريق الفقيه بن صالح. يعني كما كتشوفوا معايا كيتواجد، هانتوما غتشوفوا هذه هي الطريق اللي كتهبط للفقيه بن صالح. هنا اللي الطوموبيل جايه طالعه لخريبكة، حنا جينا هابطين. كيبقى على يدك اليمين، المهم على بعد واحد 4 5 كيلومتر على مدينة خريبكة. بالنسبة للناس اللي قراب لهذيك المنطقة يمكن لكم تكتشفوه وتزوروه، صراحة زوين ورائع. حتى الناس اللي بعاد عن المنطقة وبغاو يمشيو يفوجوا هابطين، يعني بغاو فين يرتاحوا. هذا المكان راه زوين بزاف، كيستاهل انكم تكتشفوه. كيسهل انكم تكتشفوا طبعا. هنا كما كتشوفوا معايا الجزر على يدك اليسار، كل اي حاجه بغيتي كاينه هنايا. هذه هي الدخله ديالو، كتلقى صحاب الشوايه صحاب الطويجنات كلشي على حسابهم هما، ولكن ما كتخلص انت والو في الدخله، غير الغدا كتكونسومي من عندهم. ولكن الا جبتي شي لحام ولا هكا كفته ولا هذا من برا، واخا ما تاخدهاش من عند الجزار اللي محسوب عليهم، ما كاين حتى شي مشكل. يعني كيطيبوا لك داكشي. المهم ما تجيبش شي حاجه انت طيبه وداكشي جات شويه ناقصه، يعني خذ من عند الجزار دخل طيب، فهمتوا؟ او بغيت تاخذ طويجنات، بغيت تاخذ طنجيه، كلشي كاين. مكان زوين بزاف والنقا، نتوما كما كتشوفوا معايا داكشي نقي وزوين وفيه واحد الهدوء ما نقولش لكم. يا سلام، هدوء رائع. مكان الطبيعه خضر كما كتشوفوا معايا، فيه الخضوره بزاف، صراحه زوين بزاف. هنا كما كتشوفوا معايا الطنجيه كطيب على الفاخر. هنا الطواجن تبارك الله مستفين كما كتشوفوا معايا. المهم نتوما اللي بغيتو هنا كلشي طيب، هادشي كلشي طيب. اللي بغيتو كتاخدوه من عندهم. وكاين الا جبتي شي لحم من على برا ولا هذا وبغيتي تشوي تما، ما كاين حتى شي مشكل. هادشي باش زوين هاد المنتزه، يعني فيه كتلقى راحتك فيه. المهم انا هنا غادي نخليكم واحد الفيديو، مع الفيديو تشوفوا او تكتشفوا المنظر اللي فيه الداخل ديالو. بالنسبه للناس اللي هابطين الفقيه بن صالح بغاو يرتاحوا بغاو يتغداو، يعني مكان اللي هو زوين بزاف. كتهبط كتغدى يعني مرتاح، ماشي بحال بطيق قهوه عاديه في جنب الطريق. هذا المكان زوين بزاف وما كتخلص والو في الدخله، يعني كتستافد من كل شيء وما كتخلص والو. يعني كاين فين تصلي، كاين فين توضى، بغيتي الخبز من عندهم كاين، كل شيء كاين. المهم كما كتشوفوا معايا انا كنسجل لكم الفيديو بشويه باش هكا تكتشفوا المكان عن قرب ونقي. انا باش عجبني نقي مكان زوين صراحه، اللي ولينا كنفتق كنف عندنا الفقر في بحال هاد الاماكن ولاو قليل بزاف. هانتوما شوفوا معايا السرباي غادي الناس بالغدا ديالهم، براد ديال اتاي كما كتشوفوا طاجين. اماكن اللي ولات قليله مع كثره العمران وداكشي كثره البني، ولاو بحال هاد الاماكن صراحه قلال بزاف. المهم هانتوما كتشوفوا معايا حتى الناس اللي بغاو يجلسوا وياخذوا قهيوه ديالهم، كاينه قهوه هنايا كافي كما كتشوفوا معايا. دخل تاخذ قهوه ديالك، ودخل ترتاح. يعني صراحه زوين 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 بزاف. المهم نتوما شوفوا معايا، هذا ماشي اشهار البنات، غير بغيت نقربكم وتكتشفوا معايا هذا المكان اللي زرتوه عجبني، وقلت علاش لا اللي ما نبارطاجيش مع الناس اللي تنعرف هكا يكتشفوه. لكن داتهم الوقت لتما يزوروه ويجلسوا وياكلوا ويتغداو وياخذوا راحتهم. مكان صراحه كيستحق المشاهده، او كيستحق انكم تكتشفوه. مكان زوين بزاف. المهم انا عجبني، ارتاحيت فيه، عجبني، قلت علاش لا لي ما نبارطاجيهش معكم. المهم هادي هي الكافي كما كتشوفوا معايا، كتاخذ القهوه ديالك كتجلس، الماء كلشي موجود، مناضه، كلاص، كلشي كاين، صراحه زوين. المهم كما كتشوفوا معايا هنا كاين هاد الخيمات، يعني مكان ما فيه ديك الطبيعه ما مضلل. ما كتحسش بالسخونيه، واخا راكم عارفين منطقه خريبكا الحراره، ومنطقه فقيه بن صالح الحراره. وكاين هاد المكان مع ديك مع الطبيعه ومع الشجر هذا مبرد، يعني فيه تهويه مزيان، صراحه زوين عجبني. وهنا هاد الشلال كما كتشوفوا معايا، هاد المنيظر زوين، كتاخدوا تصاورات حداه، صراحه زوين عجبني انا المنظر بزاف صراحه. وعجبني اكثر في المكان هو النقا، صراحه النقا بزاف. المهم كما كتشوفوا معايا كنحاول نقربكم صوره عن قرب وصافي.
وكاينين حتى واحد المكان مخصصينه للحيوانات الأليفة، كحيوانات بعض من الحيوانات الطيور وهذا، على حساب الوليدات الصغار كيمشيو كيتصوروا معاهم، تيلعبوا معاهم. صراحة مكان زوين بزاف. كثرت عليكم مكان زوين بزاف زوين بزاف لدرجة شديت الإعجاب ديالي بيه، عجبني. المهم هانتوما شوفوا معايا. هنا انا ما بغيتش نسجل لكم فيديو بالصوت، حيت الناس كيهضروا مع وليداتهم داكشي غيجي الصوت شويه في الفيديو فيه الضجيج. حاولت نحيد الصوت ونركب الصوت ديالي ديال المونتاج صافي، يعني بلا ما راكم عارفين بغيت نوصل لكم هذاك الصوت ديال المياه كيفاش كتهبط، ولكن كان الناس كيهضروا داكشي ما قدرتش. المهم هنا فين نديري الحيوانات هكا طيور كما كتشوفوا معايا. هنا واحد النوع من الدجاج كما كتشوفوا. صراحة مكان زوين ونقي، حتى بلاصة الحيوانات ريحة نقية زوينة، يعني مكان صاهرين يعني صراحة منقينو ماشي مكان. راكم عارفين كتمشي بعض المرات شي اماكن كتلقاهم ما نقيينش، ما عاطينهمش اهتمام، ولكن هذا المكان مهتمين بيه ماليه صراحة. يعني حتى الا مشيتي ليه كيستحق انك تمشي ليه. والناس فيه يعني عامر وما كيبانش عامر، حيت هاكا البلاص اللي فيهم كراسي وداكشي مبعدين على الناس. هنا كما كتشوفوا معايا هذا مكان مخصص للصاله، كتوضى كتجي تصلي، واحد القاعه كبيره دايرينها للصلاه، فارقينها عيالات ورجاله. وهنايا الخبز، يعني بغيتي الخبز العادي بغيتي تفرنوت كلشي طيب على حق وطريقه. هنا انا جيت وقت معطل لقيتهم خبزوه، يعني كيخبزوه في هذا الفران ولكن على الحجر، كيجي زوين الخبز عندهم صراحه زوين بزاف. هانتوما غادي تشوفوا معايا هنا صافي، هنا في الخرجه ديال المنتزه. المهم هنا نحاول نصور لكم الغداء ديالنا اللي خدينا اتاي كما كتشوفوا معايا. الخبز صراحه داكشي زوين، خبز زوين عجبني بزاف. وحتى الطبيله زوينه، يعني داكشي نقي ومتول كما كتشوفوا معايا. الصينيه كيفاش دايره، الكيسان. وخدينا اللحم وشوينا تما. المهم محمد سمحوا لي. ايوا كما كتشوفوا معايا، نتمنى هذا الفيديو نال الاستحسان ديالكم ويكون عجبكم بزاف، ونتمنى تكونوا استفدتوا مني وعرفتكم على هذا المكان اللي هو رائع صراحه. ما تبخلوش عليا بلي لايك، ما تبخلوش عليا بالاشتراك في القناه. عاونوا اختكم زينب على البارطاج هكا باش تكبر القناه ديالنا. وكنشكركم دائما على المتابعه ديالكم والمسانده ديالكم. ولا كنتي اول زائره القناه، مرحبا بك في قناتي اختي. اجي اكتشفي معايا القناه ونتمنى نكون خفيفه الظل عليكم. وشكرا على المتابعه ومع السلامه.